بسم الله الرحمن الرحيم. عملائنا الكرام، شركة الصالحية المصرية بتقدم لكم مكنة الطحينة. نعرف بيها الأول كده سريعا. المكنة دي 1.5 حصان، مش زي الأنواع اللي موجودة في السوق. في أنواع موجودة في السوق 1 حصان بس، لا دي 1.5 حصان. دي H100 ماركة الصالحية المصرية. احنا طبعا متخصصين في موضوع مكن الطحينة بقالنا زيادة عن 2.5 سنين، يعني عندنا خبرة بجميع مشاكل المكنة وازاي حلها بأسرع ما يمكن. وعندنا قطع الغيار وعندنا الصيانة وعندنا السمسم كمان وعندنا الفول السوداني وأي حاجة تخص المكنة عندنا إن شاء الله. هنبين لكم دلوقتي في الفيديو ازاي بنشغل المكنة. طبعا احنا ظابطين الحجر بتاعها، في فيديو قبل كده عملناه تفصيلي عن كيفية تشغيل المكنة. هنشغل المكنة دلوقتي كده. شغلنا المكنة، معنى ان في احتكاك والصوت اللي هو الزنة دوت، يبقى الحجرين بيحتكوا بايه ببعضيهم. هنحط شوية سمسم، حط عادي شوية كمان، ادي السمسم اهوت. حط كمان شوية، حط شوية، تمام. ادي السمسم اهوت، وادي الطحينة نازلة اهي. طبعا ما تصدقوش الناس اللي يقول لك لا ده ما تنفعش للطحينة، لا ده ما تطحنش طحينة. الناس اللي هم بتوع المصانع اللي في منهم ناس بتغش الطحينة، ومن مصلحتها ان انت تفضل زي ما انت بتشتري من عنده طحينة مغشوشة او بايظة. ادي ما شاء الله اهي نازلة جميلة جدا اهي. طبعا احنا مش عاوزينها انعم من كده، احنا عاوزينها بهذا الشكل. حط كمان شوية عادي. ادي السمسمية اهو زي ما حضراتكم شايفينها اهي، تمام. السمسمية اهي. المكنة طبعا في صوت زنة بسيطة عشان هي يعني مش واقفة على أرض مستوية، وده حاجة طبيعية جدا. بس طبعا الصوت لا يذكر خالص، يعتبر غير مسموع إطلاقا يعني، تمام. حط يعني. هو دلوقتي طبعا ايه ثبت المكنة يا عادل بإيدك، فالصوت راح خالص اللي احنا كنا سامعينه اللي هو الزنة ده، عشان خاطر هي مش واقفة على أرض مستوية. ادي القمعة اهوت. طبعا المكنة دي بتعمل حوالي 15 كيلو في الساعة، بتعمل حوالي 15 كيلو في الساعة. ادي بسم الله ما شاء الله اهو. بتشتغل ايه؟ بتشتغل سمسم، بتشتغل فول سوداني، بتشتغل بندق، فستق، لوز، عين جمل، كاجو. بتعمل الحاجات دي زبدة، وبتعمل السمسم طحينة. بتعمل السمسم طحينة، تمام كده اهو. السمسم اهو نازل اهو. طبعا احنا بنقول بتعمل حوالي 15 كيلو في الساعة، يعني تنفع لمحلات الفول والطعمية، تنفع لمحلات العطارة، تنفع لمحلات السرجة، تنفع للناس المبتدئين اللي عاوزين يخوضوا موضوع المشاريع اللي هي الصغيرة والمتوسطة. طبعا ده مشروع صغير جدا. المكنة سعرها طبعا مش هنقوله في الفيديو، لأن قلنا السعر قبل كده من حوالي 2 سنين، وجوم الناس قالوا لنا لا ده بعد 2 سنين، يعني شافوا في فيديو بعد 2 سنين وقلنا لا ده انتوا قلتوا في الفيديو سعرها كذا يا جماعه، ده الدولار رفع يا جماعه، ده غصب عننا. قال لك لا ده انتوا قلتوا في الفيديو حاجه تانية. حاولنا نفهم الناس ونوضح ليهم ان ده فيديو قديم ما كانش فيه، يعني ما خدوش ما قبلوش كلامنا يعني. ادي عامه ادي المكنه زي ما حضراتكم شايفين، احنا حسبنا لها طلعت بتطلع حوالي 15 كيلو في الساعه. طيب انت ممكن بتطلع حوالي 15 كيلو في الساعة، وأنا حسبت لها قبل كده بتطلع حوالي 20 كيلو في الساعة أو 23 كيلو في الساعة. بس احنا خلينا بنتكلم في من 10 ل 15 كيلو في الساعة مثلا، حسب النعومة اللي انت بتنزلها، وحسب الحاجة اللي انت بتشتغل فيها. ما تسمعش بقى الكلام حد يقول لك لا ده مكنة مش عملية،
لا ده مكنه مش كذا، لا دول كلهم ليهم مصالح، واغلبهم مصانع الطحينه، اغلبهم مصانع الطحينه. وانا يعني مستغرب ليه الناس تشكك في حاجه الناس، وليه الناس الاغرب من كده اللي هي شايفه الفيديو قدامها المكنه شغاله كويس وبتطحن كويس وبتنزل طحينه كويسه، ليه بيصدقوا كلام الناس اللي هي بتقول مش كويسه؟ مع ان الحاجه المشاهده اللي الواحد بيشوفها بعينيه اصدق من الكلام اللي بيتقال. تمام. فطيب ايه بقى المشكله اللي ممكن تقابلك؟ هي مشكله واحده فقط. المشكله اللي ممكن تقابلك هي مشكله واحده فقط، الا وهي تحميصه السمسم. انت ممكن تجيب سمسم مش متحمص كويس فتحطه في المكنه فيعجن معاك. تمام. او ممكن تجيب سمسم متحمص كويس والتحميصه باينه عليه بس بقاله فتره فواخد الرطوبه فتلاقيه بيعجن معاك. تمام كده. فلازم التحميصه تكون جديده. يعني ايه التحميصه تكون جديده؟ يعني التحميصه بقى لها يومين، بقى لها 3، بقى لها 4، ما يبقاش مثلا بقى لها 10 ايام واجي اطحنها هتعجن معايا. ادي الطحينه اهي ما شاء الله اهي، ما شاء الله على الجمال. وندوق اهوت بسم الله. حاجه قمه في الروعه والجمال وجمال الطبيعه. احسن من الحاجات اللي هي بتتباع مغشوشه. دي هتحطها في المحل بتاعك، هتعمل لك زبون كويس، هتعمل لك ثقه بين الزباين، هتجيب لك زباين جداد. دي لا غنى عنها في محلات العطاره، وحتى بتوع الفول والطعميه في ناس بتاخد منها. وان شاء الله باذن الله نتشرف بتعليقاتكم ونتشرف بجميع الاسئله بتاعتكم. مع شركه الصالحيه المصريه انت في امان وثقه دائمه. والسلام عليكم ورحمه الله.